دابا علاش يوسف، اسمح لي، انا دابا علاش دابا مثلا الفرقه، حيت انا ديك الساعة عاشرتهم ياك، راه تقريبا راه كانت واحد 40 واحد تقريبا. والله ما نكذب لك، اللي كانت كتريني تقريبا 40. وراه هادشي اللي ما جبتش لك محفوظ، راه ما كملش لك الاسماء، راه الدراري راه هما كلهم. ما كنتيش وسط من الكويري كويري. وكانوا دراري وكانت المواهب. كان تحية لحماد، حماد. نور يقين. لا، والمانت. والمانت. الدراري كانوا جايين طالعين تبارك الله. رضوان، نور اليقين، خبير، مصطفى. كانوا بزاف الدراري. فهمتي، عادل عامر، يوم جيت خو يونس الكامل. لا، هاد مع النصر. جايين هادو كانوا deuxième. العالمي احمد، فهمتي، راه ما كانش. deuxième. دابا علاش دابا مثلا انا مثلا باك البونتوش عارف محفوظ راه احسن مني، فهمتي، كنتسنى واحد الفرصة ديالي حتى تجي، جاني فرصة ونستغلها واحد النهار. الفرصة ديالك تجي تبين. voilà، واخا تبين ما غاديش تبان في المستوى ديال هادو. خاصك مثلا حتى يحيد محفوظ ولا يحيد عبد الرحيم ولا بلاتي يجي X ولا Y. ولا ما يلعبش. واحد كان فيهم. كان يوسف وهشام واقع. يوسف الاخ ديالي وهشام. هشام عاطفي. هما اللي كانوا صغار. هما اللي كانوا صغار. ما كانش مشكل اللي يلعب هذا ولا يلعب خالد. وهشام لا صغير، هشام عاطفي صغير وكان كيلعب مع الدراري الكبار، راه صغار من هاد ال génération هذه كاملة، ولكن كان كيلعب كورشو، كانت كتلعب. كيلعب. يعني هشام عاطفي تبارك الله تا هو. لا، عزيز الثقة تبارك الله. الثقة النبي. هادو راه من الدراري اللي كنقول لك انا خصهم يكونوا المركز كان كيلعب. شكون؟ milieu terrain. انا قلتي 10. milieu milieu milieu. تبارك الله تا هو. خاصة ال gaucher، باقية ديال ال gaucher كان عندهم كان عزيز السمامي. هشام. هشام. تا هو. هشام. كان مزيان. المهم في المقابلة الاولى. 1-0. عبد الدايم محفوظ، صادق مصطفى. صادق مصطفى. والله ما عقلت شكون سميتو. قلت لك رضوان واقيلا والله. رضوان دخل في deuxième mi-temps. رضوان بن قيره هو اللي ماركا، معقول، ماركا البيت. كيفاش؟ كان ركنيه ورجعت جبدها ضربها، هو ما تسرطتش ليه، لا داخل كاريزو ما تسرطتش ليه، ما بغاوش، ما تقبلهاش. الاحساس ديالكم الجمهور تدخل البيت؟ فين ما غاديش تقول لك شنو ما احساس ديالك وهما من هذيك. حيت ولا دابا الاغلبيه، دابا مثلا انا ولدي غيمشي يلعب ياك، ما نمشيش نتفرج فيه، وراه حيت الاغلبية هذوك الناس كانوا ولاد بلاد، راه كلشي كيتباعهم، اللي صاحبك، خوك، عمك، المهم راه كاين شي واحد. المعدل ديال السن ديالكم ديك الساعة شحال المعدل؟ فرق، لا راه كان ما مقادينش حنا في السن ديك الساعه، فهمتي، حيت انا نبيل صغر مني، نبيل ثقة صغر مني. محفوظ بين 18 عام و 24 عام تقريبا، هذا هو السن لك، هذا هو السن لك. كان هو اللي راه ماشي صغار. علاش قلت لك انا راه كانت واحد ودابا بحال الامتياز، كانت واحد العناصر كانت كتجي من الجامعة في 16، كانوا كيقراو في الجامعة، كانوا كيمثلوا الفرقه، كانوا كيمثلوا والنصر، كيمثلوا الفرقة ديال الجامعة في 16. 16. اللي منهم نبيل، منيش، ابراهيم، عبد الرحيم، عبد العالي ويوسف. كانوا هادو كانوا ديما كيمشيو ويخرجوا. هشام عاطفي تا هو. هشام تا هو كان معاهم مؤخرا جواد رزوقي تا هو كان هادو كانوا كيجيو، فهمتي. وكان انت بنادم عندك رغبة باش تقدر. انا ما كاينش هنا ولكن راه كنتريني ليه. علاش؟ كنتريني. علاش؟ حيت ما خصنيش نبان ضعيف وسط l'équipe. المدرب ديال شي ديال النصر؟ كان ديك الساعة كان دريس محلوم وكان وكان عبد الصادق تا هو، عبد الصادق الحبل تا هو، تحية ليه. كان كلشي. سعيد وصاد، هادو كانوا في المكتب. هادو كانوا تا هما. كلهم كانوا في المكتب: عبد الصادق الحبل، سعيد وصاد، السمامي، المعاشي، حميد اللي كان في القهوه. كان الجيلالي ديك الساعه. المهم كان دريس محلوب السنة الاولى كان رئيس. المكتب. المكتب، comité. كانوا كيسيروا. واحد خسروا شوية فلوس من عندهم. وحيت ديك الساعة ما كانش شي دعم. حنا اللعاب شوف ديك دابا الكذب، كان شي واحد كيسول على شنو. كان باغي يلعبوا كره. لا ابدا. لا، ما كايناش. باغي يلعبوا كره. واخا راه ايه. فارض راسك. ولكن تنقل شنو؟ لا، هذاك الشيء اللي ما كنخموش، كناش كلشي موجود ديك الساعه، كتمشي كيجيبك صافي. باش كتمشي وتجي ما كتسواش، فهمتي. واحد من النوادر ديال هذه المقابلة ان لا، في سالات المقابلة ان الفريق الخصم ما تقبلش الهزيمه، ولا كيلوح اللوم على الحكم شويه. وحنا صافي كنا سالينا كلشي، مشى دخل ال vestiaire، هما بقاو في الخرجه، الرئيس ديالهم والمدرب ديالهم دخلوا. الساعة الساعة بن حمود، اتحاد بن حمود. قبل من قبيلة واش 20 عام ولا شحال كتسمع اتحاد بن حمود قبل من صاحبي. قبل. اتحاد بن حميد عندها تاريخ كبير. تاريخ، ولا ما نقدروا حاليا راه باقي الاستمرارية. باقا. قلت لك من نوادي من لا نوادي مؤسسة قبل ولعبوا فيها. الوقيتين ما بغاوش هما يدخلوا ال vestiaire، وكيجي الرئيس دخلهم، هو يقول ليه فرقه دخل سينة البارح ربحتكم. صح. ودخل الرئيس والمدرب ما كذبش كورونا، قال لك ما عليكمش وهادي، ودرجة ان جميع فرق في العصبة ديال تادله ما صدقتش بان بن احمد خص مع ولاد عبد. وديك الساعة بن حمد يعني راه راه قلت لك انا راه هما كلهم. شحال كان فيه من فرق هذاك القسم اللي نتوما غادي تقسموا فيه؟ كانت الحسنيه، القاره، بن حمد، بن خلوف، ويعقوب المنصور، منصوريه. راه بزاف ديال الفرق. اتحاد الشباب مسكيني. الشباب المسكيني كانت تقريبا تكون شي 8 ولا 10 كنظن. تقريبا. بحال هكا. تقريبا. لا ما كانوش كانت معنا في الكاس. كان اتحاد الدروه. في الكاس. في الكاس، ولكن كانت في الكاس كان ونهضت الكار ديك الساعة راه شكون لاعب معاه. المهم ديك الساعة المهم ربحتوا المقابلة ولا ما صدقتوش؟ النقاط ما صدقوهاش، ما بحالنا حنا. بقيتوا عايشين السيمانة. اسبوع كلشي نجوم ديال الكره ديك الساعة. باك محفوظ. لا كلشي ديك الساعة النجوم ديال الكره ذاك. وكان المقابلة الثانية. الثانية ما خرجنا نقول لك واش وقيلا الحسن واما حسنيت اما خريبكه. الله يحد البعد. لا كان وكنا تنبني مسكين، تنبني مسكين كتلعب معاه، تلعب معاه بني مسكين. كان بني خلوف، راك بني خلوف بعيد حتى حيت ما كانش يا يوسف، ما كانوش الفراقي بزاف هذيك الساعة. ما كانوش الفراقي بزاف ديك الساعة. كانت عصبه التادله هذيك الساعة. فهمتي؟ كانت عصبه التادله. ما كانش عصبه الشاويه هذه اللي كاينه دوكا، كانت ما كانش تقسيم، كان الفراقي العصب. فهمتي؟ الفراقي قلال. الساعة المقر ديال العصبة في خريبكه. خريبكه كان دازت في ماتشات زوينين ما نكذبوش، وكان دازت واحد الفترة ما تنساش بالنسبة لكرة القدم، ما تنساش. هو المشكل قالنا الاستمرارية. شحال استمريتوا؟ سنتين، 3 سنين، 3 سنين تقريبا ولا 4. 3 سنين ولا 4 اللي سالي. علاه كان جا ذاك الانشقاق داز ان محلوب دريس دار الفرق ديال النجم ديال العبوبي وسميتو لا لعبنا حنا معاهم عام سنة ولا سنة. غيساني لا داز لعبنا عامين. العام الاول الثاني اش غيصايبوا فرقه. الثالث عاد غير دريس غادي ينشق على الفريق، كان شي مشاكل مع ديك سميتو داز دار النجم العبوبي. وهذوك الدراري ما كانوش كياخذوا فرصة في الفرقة كما قلت لك هذيك النهار، مشاو اللي يلعبوا في اي كان ماشي فائض. هذا القسم هذا اول ما سميتو 2000. 2000 الماتش اللي ساليتو فيها في الوسط ما كانش يعني وتكون ربما المفروض رابعه ولا الثالثة. لا الرابعة ولا الخامسة. حيت هذاك كانت ديك الماتش هو العصبة كانت الناس اللي كانوا خدامين فيها زعما قال لك من هذيك الفرقة كانت تمشي بعيد، هذاك الجيل. علاش؟ حيت كانوا دراري في المستوى. ولاد عب وحكايات تتوارثها الاجيال، تاريخ رياضي كبير، ابطال في كل مجال. هذه نوستالجيا الكرة العبوبية، ايام الجيل الذهبي العزيمة القوية، تضحيات كبيرة بدموع وبالفخر، تاريخ لازم يعرفه الصغير والكبير. تاريخنا فخرنا، تاريخنا فخرنا.